بسم الله. كلنا بندور على السعادة، بالرغم إن الإنسان مننا ممكن يسعد نفسه بأبسط الأشياء. السعادة من ضمن أسبابها إنك تشكر نعمة ربنا سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى قسم نعمه بين عباده وما سابش حد أبدا. ربنا سبحانه وتعالى ممكن يدي لك أنت حاجة ويدي لحد حاجة تانية، اللي عندك قد يكون مش عند غيرك، واللي عند غيرك مش عندك. فدايما خليك شاكر لله عز وجل. اذكر نعمة ربنا واشكر نعمة ربنا سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى بيقول: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. يظلم نفسه بعدم شكره لتلك النعم ويكفر ويجحد نعم الله تبارك وتعالى عليه. الله تبارك وتعالى أسبغ على عباده نعمه ظاهرة وباطنة، والإنسان إذا فكر في النعم التي أنعم الله بها عليه سيجد أنه في زحام من النعم. فإذا أردت أن تستشعر معنى السعادة ومعنى الراحة فكن دائما شاكرا، كن دائما ذاكرا للنعم الله عليك، ستجد السعادة في قلبك. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟